bright. It's hard to breathe, but that's alright. Hush. السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شلون صحتكم؟ ان شاء الله بخير. قلتوا لي ارجع اكمل هاي التختيم مال هاي اللعبه، فان شاء الله راح اكملها لكم بما انه عجبتكم. ويلا بينا نبدا. في يا شباب، اذا تتذكرون اخر شيء عبرنا من هاي المقبره. وصلنا لهنا ووقفنا اخر شيء هنا. اي ذاك. واضح انه اكو مصايب راح تصير. زين صار يعني هذا سم. ما اعرف ليش متحمس كلش انه اكمل القصة مالته وافتهم شنو اللي شوف ماكو، ما عنده عيون. حباب انا ما موجود، انا ماكو. بسم الله. امشي يمه. اركض. خلص ننعدهم. من هذا؟ تكملة مال الخريطة. شكرا. يلا نشوف شنو اللي صار. هل لا زلت موجودة؟ يلا خلينا نشوف. Thomas! Yes, I'm fine. But I feared the worst had happened. ما شاء الله. We've gone so long. I dreaded that you'd been taken too. لقد عذبوا ذلك الرجل يا إليزابيث. طقوس له. اي هذا اللي حرقوه. My God. Dear Lord, have mercy. What are they trying to do? That poor wretched soul. You must be on your guard, Thomas. You can't let them catch you. أرى كلمة باستمرار. هذا الكلب ما أعرف شنو مشكلته. That must be Calliope, my late mother's dog. يعني وياها. I'd so hoped she was safe. I had good reason to suspect that my uncle had disposed of her. It is so good to hear your voice again. يعني هاي كلاب مالتها. يا كلب. هو كلب صدق. شرد اعتقد هو دي يصيحني يقول لي تعال، يعني دي يوجهني المنطقة. احس هيك شيء. لا يمكن انصاد. اي اكو مصيادات. دا اسمع صوته. اي والله. اوقف انا ناخذك. اوقف. واخيرا يعني هسه صار وياي. لا شو عافني، لا شنو فايدة بيك؟ ها شنو؟ هذا مو الكرسي اللي يتعذب عليه ذاك نفسه؟ شنو هاي؟ شلون زين شلون افتحها؟ شنو اسوي؟
ما اعرف، اعتقد بعدين يعطيني ورقة يبيها هذا. شوك. الغاز البنفسجي فعال اكثر، هو يخمد الحواس يا اخي. هذا الغاز اللي شفناه. شنو هاي؟ استعمال الجهاز. شنو شو اسوي له؟ يا رب بسم الله. انا مو موجود. لا تجون، لا تجي. عافية. هاي غرفة تخزين مو؟ شنو هذول الدور؟ الأصوات بكل مكان. أنا شنو صاير؟ سبيع أركض سريع. هاي اعتقد اني لازم افتحهن و نفتح الباب. علاج حلو. هاي وحدة بس. يلا انفتح. اجي امشي يا يما. يلا. شنو هاي الاصوات؟ منو اللي دا يضرب؟ والله دا اخاف صاير من كل شيء. الصوت يجوا علي. بسرعة بسرعة. لا تجي هنا حباب. يا بنت الكلب، صوتها العالي هي اللي جابتهم. هسه غير يروح. لك باب بدي اروح. وما افتح الباب ويجي. هذا المفتاح. ثانك يو. هذا المفتاح مال هاي العلامة. كوما لقينا من عنده. صوت التليفون. غير فيه الغرب. يلا لا يمكن عثور على الاسطوانات. ايه لحد الان ما لقيت اي وحده. The other cylinders must be in the hotel. Perhaps on the first or the second floors. Look for a way to reach me. Some means to come here to the attic. يمه. يلا. يعني موجودة لو بالطابق الثاني لو الأول. زين احنا الأول وهذا يعتبر الأرضي. بس دولة شو راح أخلص من عندهم؟ أول ما طبيت للفندق ما كانوا موجودين. بسم الله. فتحت الباب. واحد. هلو. يعني ولا واحد ولا اثنين. اقدر افتحه؟ اكو وحده هناك كانت. الباب منو دا يفتحها؟ واحدة تنفتح وتنسد. اي هاي اول باب. انا ما موجود. اقدر افتحها هسه. المفتاح عندي. اي اعتقد راح القى الاسطوانات. هاي الغرفة شنو؟
اسطوانة. يعني هذا الصوت اذا اسمعه لازم اروح اجيب الاسطوانة من عنده. والله عرفت هاي الموسيقى اللي تأثر عليهم. خوش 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 شغلة. شوفوا هسه هذا المكان دا يقول لي اكو اسطوانة هنا. هاي على اساس راح تشوفوها. المهم اكو اسطوانة بهذا المكان اللي من اطب له. اي هاي الباب. بس شفت شي وراي يمكن. هذا اللي يعني شنو غرفة التخزين. توماس شنو هالوسة هاي. هسه لازم احط هذا. لقيته بالطريق. اول شي هاي. حلو. اقدر اسحبهم لهنا. صوت والله خوش خطة. وعرفت ذاك المكان الاول شلون اطب له. صعد خلصت. مكان جديد وهم اتصلت. يا رب خريطة او اي شيء. هاي الباب تفتح. هاي الباب الجديدة. يلا. اي وصلت للطابق الاول. Yes, I'm still here. Oh, hopefully you'll be able to find a way up to me now. But please be wary on the first floor. I know that my father and uncle devised all manner of dangers. Watch your step. هي واحدة لو اكو واحد وياها. I've not heard anything outside this door for a good while now. But I can still hear them searching around the other rooms. It's mainly guest rooms on that floor. The library too, and my father's snug. غرفة استراحة تبي. هلو يعني اذا اريد اوصل لها. Perhaps the library. يعني اتقرب على ابوها ما شاء الله. Take care, my Thomas. والله ما مرتاح ليش ما اعرف ليش. اتمنى يطلع التفكير غلط. ما شاء الله مقفولة. شنو هاي؟ أجزاء ناقصة. ها وين ألقاها؟ هاي الغرفة كانت هذا ايش طببه لهنا. يلا شو كان خلصت من عندك؟ اكو شي هنا؟ هاي الباب اعتقد بعدين انفتح لي. من هاي الباب صوت واحد مختنق. الله هاي الخريطة حلو. يعني صار هسه عندي خريطة كاملة. الله ذراع شو اسوي بيها؟ زين اقدر اطب منها لو راح اموت. ممكن اكو واحد فوقه يمشي ما شاء الله. هذا الطريق.
اي هنا صوته. صوته قريب صار. ام لغز. لازم انتبه على الصوت. اصبر عيد لي اياه. خلي انتبه عليه احفظه. ايه فتحت. يعني هسه راح اوصل من هذا اللي كان يبكي. شوك. امشي امشي انا ما موجود. امشي امشي. شوكو. هاي الموسيقى بس شلون افتح الباب؟ والله دخلت من قد الاماكن. ايه يمكن راح اطبله يمكن. يلا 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 يلا. يلا ولك. هاي انا اخذتها الدارة. راح يفتح لي طريق. بس ممكن اشوف شنو هنا. اي حتى افتح الباب. حتى من ارجع ما تصير مقفولة. كلب يا يما يا يما. يا ابن الكلب يا ابن الكلب. فتحت الباب. اخ مو موجود والله ما موجود اني. صلوات. اسعاء. وشنو الاسعاء؟ هلا تقابلوا ما شاء الله. ايه بوعك ورا. اي والله عندي هاي. لك لا ترجع يا عار. زين شلون هسه شلون خذ علاج. ما عندي علاج ما شاء الله. ايش بدك تلقى علاج هنا. شنو هاي؟ مفتاح مال ذني الابواب. واخيرا راح تنحل عندي هواي ازمات. اعتقد راح القى الاسطوانات هسه. هاي من رجعت اتصلت. هذا شنو هالمرة؟ انا يمكن اخذت الخضرة.
ليش دي سكتي؟ فاضحتنا إليزابيث مرة. I know. And to my shame, the truth cuts me to the core. يا Had I ربي. known that my father and uncle had created such vile tortures, هلا such يعني ways أبوها of وعمها. murder, والله أحسهم هم مستغليها ودا يجرجروني، أو صدق إن تريدني أنقذها. there is an elevator. More of my father's tinkering and engineering. But he made a complex lock, which requires 4 parts of our family crest to open. عندي شعر واحد أني. Wait, someone's coming. لا Thomas, you have to hurry for both our sakes. هذن الشعارات الأربعة. هسه حصلت مفتاح مال هاي البوب. هاي شنو هي الدور المكان؟ والله دخت. أنا أريد الآلات الموسيقية كل شيء، ما أريد غيرها. إيه هاي الثانية. لا يا كلب، لا يا كلب. بينا نفتحها. لازم ادور بسرعة. صلوات. بسرعة بسرعة بسرعة. يلا. يا رب. ما شاء الله. كان صرت خبز. اصعد اصعد خال اصعد. يا ربي. يا هي اخذناها الخضراء مو اول وحده. يعني اذا حصلت الاربع مفاتيح ما شاء الله. ايه لا خنقة خنقة. يا رب يا ربي. شنو اللي صار؟ ايش بقى بيك ما تقول لي؟ كبر هالوجه. ادري اشوف. بدون اصوات حبابين. وين نروح؟ اسكت. يا رب شنو اسوي؟ اروح؟ اسكت. اصوات جديدة بس. شنو اللي صار؟ يعني شنو هاي سوان؟ ليش رجعني منه؟ لهنا وتخلص هاي الحلقة مال هذا اليوم. وما اعرف شنو اللي اسوي، والله دخت. والقصة كل ما اديالها تصير اغرب وما مرتاح اليزابيث مش تصيح ولا. فالسلام عليكم. Right, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.